مساء الخير. فيديو النهاردة هقدم فيه طريقة عمل شنطة بسيطة بسوستة، وهننفذها بغرزة الحشو الحرارية. والجميل إنها هتكون كلها من قطعة واحدة. هستخدم خيط مكرمية قطن لأنه خفيف. لو حابين تستخدموا خيط السلسلة يبقى تشتغلوها بغرزة الحشو العادية. مع الخيط ده هنشتغل بإبرة 4 مللي. نعمل عقدة بداية وأي عدد من السلاسل. أنا اشتغلت بطول 28 سنتي. البداية دي هي الجزء ده. من السلسلة التانية نشتغل غرز حشو في حلقة ظهر السلسلة. باشتغل في الحلقة دي علشان يكون حلقات السلسلة لسه موجودة تحت الغرزة بالشكل ده. ولما بيخلص السطر الأول بعمل سلسلة لبداية السطر الجديد، وبشتغل غرزة الحشو الحرارية بإني بدخل بالإبرة في الحلقة الخلفية للغرزة والحلقة اللي تحتها اللي هي واحدة من حلقات سلسلة البداية، وأعمل حشو. الغرزة دي زي ما قلت في فيديو قبل كده بتستهلك خيط أكتر ونتيجتها متماسكة جدا، فمهم إننا نشتغلها بخيط خفيف. لغاية آخر غرزة في السطر. سلسلة لبداية السطر الجديد، وبيكون الشغل أسهل من السطر الأول. بدخل بالإبرة في الحلقة الخلفية مع الحلقة اللي تحتها اللي تعتبر الحلقة الأمامية لغرز السطر اللي تحت. اشتغلت عدد من السطور بارتفاع 3 سنتي. بعدهم بقطع الخيط.
بفوت حوالي 4 سنتي، كانوا تقريبا 7 غرز. وبشبك الخيط. وبشتغل بنفس الغرزة. بس لقبل نهاية السطر ب7 غرز أو 4 سنتي، أو نفس العدد اللي فوتناه في البداية أيا كان. وأعمل سلسلة وألف الشغل وأبدأ سطور جديدة. ارتفعت بيها حوالي 19 سنتي، وده هو ارتفاع الشنطة. بعدهم بقطع الخيط. لو نقصنا من ال19 سنتي ال4 سنتي دول هيتبقى 15، فبشتغل سلسلة بطول 15 سنتي. وعلى طول بشتغل غرز الحشو الحرارية من أول السطر لآخره. وبعدين نعمل نفس عدد السلاسل اللي عملناه قبل بداية السطر، اللي كانوا بطول 15 سنتي. بزود واحدة لبداية السطر الجديد، واشتغل على السلاسل دي حشو. ولما تخلص السلاسل أشتغل غرز الحشو الحرارية. وحشو على السلاسل من الناحية التانية. وارجع بغرز حشو حرارية على السطر كله.
واشتغل سطور بارتفاع 7 سنتي. بنشوف عرض الجزء ده كام، نضربه في 2 ونزود 1، يعني 7 سنتي. ليه بنزود 1؟ علشان نعمل حساب مكان السوستة. كل المقاسات دي نقدر نتحكم فيها، المهم نفهم ازاي نحسبها. نقطع الخيط ونبدأ في الجزء التاني أو ظهر الشنطة. وبرضو نرتفع بالسطور 19 سنتي عشان يكون الوش قد الظهر. دلوقتي هنعمل جزء تاني زي ده، فبشتغل 7 سلسلة وعلى طول أشتغل غرز الحشو الحرارية. وبعد نهاية السطر 7 سلاسل. واحدة لبداية السطر الجديد، وارتفع بالجزء ده بطول 3 سنتي. يعني بالظبط نفس طول البداية دي. وبكده نكون خلصنا شغل الشنطة.
السوستة هتكون على مقاس الجزء ده بس أطول منه بشوية. هثبتها على اللون اللي هيتناسب مع باقي الإكسسوارات. دبابيس القاعدة مهمة، وحلقتين نص دايرة، ولوجو لو متوفر. وبعد كده بنخيط البطانة، بس واحنا بنخيطها نسيب الجزء ده من غير خياطة، وبنفس خيط المكرمية نربط الشنطة. طرف الخيط ده هنتخلص منه عادي بإبرة التنظيف. نخيط بغرز في اتجاه واحد بالشكل ده. عملت الأربع زوايا بنفس الطريقة. وقبل ما نخيط الجزء ده بنركب جرار السوستة. وهندخل حرف السوستة تحت البطانة، وهنا هنخيط بخيط السنارة البلاستيك.
عملت اليد بنفس الغرزة. قولولي رأيكم في الموديل ده، واشتركوا في القناة لو بتسمعوني مش مشتركين عشان لسه عندي أفكار كتير لشنط كروشيه. باي باي.